الحمد لله عليك الذات يزيد الصفات سبيل الصفات كبير الشان جليل القدر في ذكر مطلع الامر جليل البرهان فخيم الاسم عليه جليل بوضع اهل كثير الغفران جميل الثناء جليل القائم بلسان شد الزاد ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له في الخلق والامر ونشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله المبعوث الى الاسود والاحمر المنوط بالشر الصدر والفعل وصلى الله تعالى عليه وعلى اله واصحابه الذين خلقوا ذكر بلا ربا وخير الخلائق بعد الانبياء اما بعد فيا ايها الناس وحدوا الله فان التوحيد راس واتقوا الله فان التقوى بلاد الحسنات وعليكم بالسنه فان السنه تهدي الى الاطاعه ومن اطاع الله ورسوله فقد رشد واهتدى واياكم بالبدعه فان البدعه تهدي المعصيه ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا وعليكم بالسلك فان السلك يجيب الكذب ويوجب وعليكم باللسان فان الله يحب المحسنين ولا تقنطوا من رحمه الله فانه ارحم الراحمين ولا تحبوا الدنيا فتكونوا من الخاسرين الا وان النفس لن تموت حتى تستكمل رزقها فاتقوا الله واجملوا بالتوبه والتوكل عليه فان الله يحب المتوكلين قد بنى ربكم مجيب الداعين يستغفروه واستغفروه يمددكم باموال وبنين اعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقال ربكم ادعوني استجب لكم ان الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخلين بارك الله لنا ولكم في القران العظيم ونفعنا واياكم بالايات والذكر الحكيم استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه انه هو